بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل قال الإمام محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع ابن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. طولت إجازت الحديث آغا سند چاكم دي تاسو سازان سند تقريبا آغا سند دي مرد الله تعالى قبول وردوي. السلام عليكم.